مساء الخير مشاهدينا ولكم التحية. الأحزاب والقوى السياسية بين مرسي وشفيق. طيب، لغاية دلوقتي ناس كتيرة في الشارع المصري مش عارفة هتدي صوتها لمين، سواء كانت تبع أحزاب أو لو كانت مش تبع أحزاب لوحدها كده. هيختاروا على أساس إيه؟ البعض بيقول إن إحنا هنقاطع الانتخابات، والبعض التاني بيقول ما ينفعش نقاطع الانتخابات لأن مقاطعة الانتخابات ممكن تبقى في صالح مرشح بعينه. الناس تايهة والناس حيرانة. حقهم. ليه؟ لأنه الأحزاب نفسها والقوى السياسية ما استقرتش، والأحزاب والقوى السياسية برضو تايهة وحيرانة. خلونا نرحب بالكوكبة الجميلة اللي معانا في الاستوديو النهاردة، الأستاذ نبيل زكي المتحدث الرسمي باسم حزب التجمع. أهلا بحضرتك معانا أستاذ نبيل. وكمان معانا الأستاذ محمد مجدي أمين عام الشؤون السياسية والقانونية لحزب مصر. أهلا بحضرتك معانا. وبيشرفنا أيضا الأستاذ السعيد كامل رئيس حزب الجبهة. أهلا بحضرتك معانا. وكمان معانا المهندس حسين البسيوني أمين الاتصال السياسي بحزب الحرية والعدالة. أهلا بحضراتكم جميعا معانا. احنا ما نعتبش على المواطن البسيط اللي لا منتمي لحزب ولا ليه علاقة بائتلاف ولا بقوى سياسية. طالما حضراتكم انتوا نفسكم محتارين يبقى هو الله يكون في عونه، الله يكون في عونه بجد. لكن امتى هيحسم هذا القلق وهذا التردد؟ اعتقد ان المسألة محتاجة سرعة في اتخاذ القرار، ولا محتاجة تروي شوية لغاية ما العاطفة بتاعتنا تهدى والانفعال اللي حصل نتيجة الجولة الأولى يهدى. والحقيقة هو كان في حل بس ما ساعدناش كلنا، يعني كان في حل لو السيد حمدين صباحي وصل، أو لو كان في المنافسة كانت المسألة اختلفت تماما. عموما يعني ما حدش عارف الخير فين. خلينا نبدأ بحضرتك أستاذ نبيل ونقول حزب التجمع الموقف إيه؟ خد قرار ولا لسه؟ لا، ليس بعد. بدأ يناقش وهتستمر المناقشات حتى يوم الاثنين، وأتوقع يصدر بيان يوم الاثنين. لكن هو مهتم مش بس بمعرفة رأي أعضائه، أيوة، وإنما أيضا بمعرفة رأي حلفائه. يعني احنا عاملين جبهة وطنية تضم 15 حزب. أيوة. لا شك أن رأي هذه الجبهة الوطنية اللي تشكلت خلال تمام معركة وضع معايير للجمعية التأسيسية للدستور، وعملت عدة اجتماعات. هي انتخبت مين في الجولة الأولى؟ ال15 حزب دول؟ لا، ما كانش فيه وحدة في الموقف. يعني في مثلا حزب الوفد انتخب عمرو موسى. ايوه. احنا كان لنا مرشحنا اللي هو المستشار هشام بسطويسي. ايوه. اعتقد حزب المصري الديمقراطي الاجتماعي كان اختياره حمدين صباحي بوجه عام. أيوة. وهكذا الجبهة الديمقراطية برضه كان حمدين صباحي نفس الشيء. فكان في تنوع في الآراء، لكن دلوقتي الموقف لا يحتمل تعدد في الآراء. يعني أيوة. المسألة بقت محسومة بين طرفين. أنا مش مع الامتناع عن التصويت، لأن زي ما تفضلتي قلتي كلام مهم، أن هذا سيصب في مصلحة أحد الطرفين. لا، لازم يبقى في موقف إيجابي، وإذا في تحفظات أو ملاحظات على أي من الطرفين، على هذه الأحزاب السياسية أن تتصل وتتفاوض وتعرض مطالبها وتعرض برامجها لكي تختبر موقف كل مرشح، وهذا سيساعدها على تحديد موقفها بشكل أكثر دقة وبشكل أفضل. الميول أكتر في التجمع رايحة فين؟ لا، هو ما فيش ميول. هو المشكل إن احنا طبعا بشكل عام مع دولة مدنية وضد الدولة الدينية، بشكل عام مع تداول السلطة، مع أي ضمانات تضمن لنا أنه ما فيش حزب إذا تولى السلطة ينفرد بها. كنا باستمرار نفضل أنه لا ينفرد حزب واحد بكل مواقع السلطة، بمعنى رئاسة مجلسي البرلمان، رئاسة حكومة، رئاسة الجمهورية، عشان نضمن أن لا تتكرر تجربة الحزب الوطني الحاكم السابق. أيوة. ولكي نضمن أنه لا تحتكر السلطة في قبضة واحدة. أيوة. لكن كل الأفكار دي ستطرح على المرشحين الموجودين. وارد أنه داخل حزب التجمع يحصل انقسام ما بين شفيق وما بين مرسي؟ يعني أستبعد هذا، يعني لأنه في تراث للحزب طويل في مواقفه
فيما يتعلق بالدفاع عن الدولة المدنية. طبعا احنا كنا زي ما تفضلت نفضل أن تكون المنافسة يعني أحد الطرفين على الأقل يختلف لكن احنا دلوقتي قدام أمر واقع وبالتالي على لازم نتعامل. القوى السياسية أن تتعامل. تمام. ايه اسس هذا التعامل؟ ايه قواعد هذا التعامل؟ ايه شروط هذا التعامل؟ ده اللي هنتناقش فيه مع بعض دلوقتي. بالضبط. استاذ سعيد، هل حددتوا الموقف؟ لا، هو حتى الان حزب الجبهة حدد الموقف؟ لا، لم نحدد طبعا. هو الاحزاب مستنيه بعض، يعني لا مستنيين يشوفوا هو الموقف حرج جدا. يعني رأي الحرية والعدالة. لا، مستنيين رأي الحرية والعدالة. لا، ايه علاقة الحرية والعدالة بالموضوع؟ لا طبعا. لا، الحرية والعدالة بيفكر برضه غالبا كده. لسه ما حسمش امره. ده الوحيد في القعده اللي حاسم امره. اتفضل يا استاذ. لا، هو الموقف حرج جدا، يعني غصب عننا فعلا. الموضوع مش سهل انك تاخد قرار. يمكن بس كان وارد انه يحصل. يعني ليه محسسني كل الاحزاب والقوى السياسيه بعد ثوره 25 انها مفاجاه لم تكن متوقعه على الاطلاق؟ هقول لحضرتك غير متوقعه ليه؟ لانه الشعب المصري فاجئ العالم كله بشكل غير تقليدي. بس السياسه وقام بثوره 25. السياسه هي المفاجاه. ما انا هقول لحضرتك يعني هو فاجئ العالم بشكل غير تقليدي وعمل ثوره، اعظم ثوره في التاريخ. ولم يخرج أحد دفاعا عن النظام السابق وتركه حتى سقط سقوطا مدويا في فترة وجيزة 18 يوم. فما توقعناش انه يجي يفكر بطريقه تقليديه. احنا توقعنا انه هيفجر برضه مفاجاه. انه هيدعم مرشحي الثوره. يعني هو يمكن دعم في البرلمان مرشحي الحريه والعداله واداهم اغلبيه مع حزب النور، لكن الاداء كان سيء. فكنا في الحقيقه احنا كنا منتظرين مفاجاه في الانتخابات الرئاسيه، لكن جاءت النتيجه نتيجه تقليديه. لكن خلينا نقول عشان نكون منصفين أن الثورة لم تفشل، وأن مرشحي الثورة لم يفشلوا حتى لو كانوا خسروا الانتخابات. لأنه لو جيتي جمعتي الأستاذ حمدين صباحي مع الدكتور عبد المنعم فتوح حوالي 40% تقريبا. يعني لو اتحدوا كانوا بالتأكيد جمهورهم كان رايح ليهم، كانوا ممكن بسهولة جدا يدخلوا إعادة بأغلبية ويريحوا الشعب المصري كله. أعتقد هم الثلاثة مع بعض داخلين. لو دخلنا الدكتور محمد مرسي تخش في 60%. دخلت في أكتر من 8 مليون. بالظبط. مش كده من الكتلة التصويتية اللي صوتت. هم الاثنين 8 مليون، حوالي 40% تقريبا من عدد الأصوات. ما 38%. 38% يعني احنا بنتكلم على انه يوم الاثنين يعني النتيجة النهائية يعني. وبالتالي احنا ظلمنا نفسنا، الحيرة اللي احنا فيها وتشتيت الأصوات ليس المسؤول عنه الجمهور، مش المواطن والله ولا الشعب. الشعب يمكن إلى حد ما كان ميال إنه يعمل توازن، لأنه جمهور الإخوان راح الإخوان، والإخوان خسروا كتير لأن هم أخذوا 42% من إجمالي الأصوات في البرلمان، نزلوا ل 25. فالشعب المصري أدرك. لكن المفاجأة بالنسبة لنا في الحقيقة كانت اللي هو الكسبان على طول دائما كسبان. يعني احنا مثلا توقعنا انه ممكن ينزلوا شويه بس يبقوا 35 36 38% من الاصوات، لكن يكون ينزل ل 25. دي برضو كانت مفاجاه، علامه استفهام. المفاجاه الثانيه انه هي علامه الاستفهام دي اللي هنسال فيها. ما هي ونسال فيها الشعب ده برضو اللي حيرنا معاه، لانه الشعب ده كان زمان بيصوت للاخوان نكايه في الحزب الوطني، ودلوقتي صوت للحزب الوطني نكايه في الاخوان. هو القصه هو كل شهر بقى انت ما تزعل من حد. بس هل هو صوت للحزب الوطني؟ هو ده السؤال. ممكن يكون صوت لسيد حمدين صباحي. يعني النسبه اللي ضاعت من جماعه الاخوان اللي جابهم فريق احمد شفيق جابهم منين؟ يعني احزاب الفلول او المرشحي يعني ايه جابهم منين؟ جابهم من مصر. لا، ما انا عارف انه جابهم من مصر. اقصد في البرلمان اخذوا اقل من 2%. ايوه. جاب منين 20% 25% دلوقتي؟ أيوة. بالتاكيد خد الجزء الاكبر من الجمهور اللي كان متعاطف مع التيار الاسلامي. دي علامه استفهام كبيره جدا. صعب 01 دي، ما صعب انه ينقل من التيار الاسلامي للفلول. طب ردنا على علامه الاستفهام اللي بيقول عليها الاستاذ سعيد. الحقيقه هي محيرانا كلنا. يعني هو في شويه علامات استفهام نراجع مع بعض. اول حاجه خالص بالنسبه لموضوع العدد، لو شفنا الكتله التصويتيه اللي نزلت كام مليون بالنسبه اللي نزلت في مجلس الشعب هنلاقيها منخفضه جدا، لانه اعضاء ما انا لحضرتك اهو اعضاء مجلس الشعب كان مترشح 400,000 واحد، انخفض هذا العدد ل 13 مرشح. فكل واحد كان بينزل العصبيات بتاعته، كان بينزل الناس اللي يعرفها، فده ترتب عليه انه نزل عدد كبير جدا من الشعب المصري. بنتكلم على الاغلبيه او الاكثريه. ما انا بتكلم حضرتك اصل هي نسبه، يعني في كذا مليون ما نزلوش. الكذا مليون دول ممكن نعتبرهم مش اكتف، كانوا الناس دي بيرشحوا الاخوان او كانوا بيأيدوا الاخوان او التيار الاسلامي عموما. فالنسبه اللي انخفضت دي ما نزلتهمش ليه؟ ما انا ممكن ما اقدرش انزلهم. بقول لحضرتك كان في 400,000 مرشح. لا، ما فيش 400,000. يعني ايه 400,000 مرشح؟ حضرتك راجع المرشحين في مجلس الشعب هتلاقيهم 400,000.
في مجلس الشعب في المراحل بتاعته، حضرتك راجع الارقام بقول لك ارقام صحيحه يعني، فانخفض هذا العدد ل 13 واحد. فلما نراجع 400,000 لو كل واحد نزل عدد بسيط جدا هنلاقي العدد ما هم ال 400 دول احزابهم الاغلبيه فين؟ ما هي نسيبيها بقى حضرتك ايه؟ انه كان ممكن العدد اللي ما نزلش ده كان بيدي التيار الاسلامي بفصائله، كان بيدي الاخوان المسلمين، كان بيدي تقصد انه النسبه اللي ضاعت من حزب الحريه والعداله او من الجماعه اللي ممكن تكون من اللي ما نزلتش، اللي ضاعت في الانتخابات الرئاسيه وكانت معاكم في البرلمان اتوزعت ما بين دكتور سليم العوا ودكتور ابو الفتوح، وناس ما نزلتش خالص من بيتها. ليه بقى؟ بس انتوا كنتوا عاملين حمله قويه يعني. عاملين حمله قويه، انا كنت بعمل حمله، انا مش بنزل الناس لوحدي، ماشي احنا لنا تيار ولنا وجود، لكن هم انقسموا ما بين دكتور ابو الفتوح وما بين ومش ده الغالبيه. انا بس عايز اكمل شويه نقاط كده. انه استاذنا بيقول حاجه جميله جدا، بيقول انه التجمع بيفكر او بعض القوى السياسيه بتفكر حتى لا يعاد انتاج الحزب الوطني من جديد. فاحنا قدامنا اختيارين، يا اما نختار الحزب الوطني هو نفسه ممثلا في شفيق، مش ان انا اعيد انتاجه، ده انا بجيب الحزب الوطني نفسه بنتخب شفيق تاني، او ان ننتخب واحد محسوب على الثوره محمد مرسي، محسوب على الاخوان، تيار بيتاذى. هنتكلم في ازاي نختار. ما انا هكمل بس النقطه دي علشان بس استاذ محمد مجدي يقول لنا نص دقيقه بس اوصل المعلومه. انا يعني حضرتك لسه بقول لهم في الاعداد، حضرتك انا بتابع الايام اللي فاتت مقارن حضرتك بمذيعات كثيرين، حضرتك يعني الى حد ما بتتسم الموضوعيه فعلا يعني. فانا يعني ده دورنا بالظبط. فانا عايز ايه، كل واحد يوصل فكرته سليمه للناس. وحضرتك لا انا بتكلم ازاي هنختار دي لسه هنطرحها. انا مش بتكلم على ازاي نختار، بتكلم على ان احنا عندنا الموضوع محسوم، لان استاذنا قال حاجه جميله بيقول ايه، ان احنا لسه محسومه بالنسبه لاي حد. انا عندي دلوقتي ايه، يا اما اتجاه محسوب على الثوره، الاخوان مش محسوبين على الثوره، على الاقل لم يؤذوا احد، لم يقتلوا احد، لم يكن لهم تاريخ سيء في اي حاجه، كل الموضوع خلاف سياسي على او لا، على استحواذ او لا. ودي في مواقف كثيرة جدا الإخوان كانوا بيرجعوا، وفي الجمعية التأسيسية لما انضغط عليهم بيرجعوا، والإخوان يصيبون ويخطئون. لكن إن يبقى بينا دم، إن يبقى بينا جنايات، إن يبقى بينا حد سرق الشعب المصري، إنه حد خرب القيم بتاع المجتمع لمدة 30 سنة أو أكتر من كده، وأجي أقول أحطه في كفة والإخوان وحد النهاردة أسمعه يقول إحنا بنختار بين الطاعون والسرطان، فهذه مغالطات. النقطة الأخيرة انه زعلان جدا من بعض الناس اللي بيحسبوا فعلا على الثوره والمناضلين، لما يقعد يقول لي هنقعد مع شفيق ونفكر ونشوف هناخد منه ايه. هتاخد ايه من شفيق؟ مع احترامنا لاي حد بما فيهم شفيق طبعا. ده اللي هنتكلم فيه. موضوع انا فعلا زعلان جدا. زعلان مش عارف يعني بنفكر في ايه. هنتكلم في ده. استاذ محمد مجدي. حضرتك طبعا الاستاذ كان اتكلم في الاول ان المفاجاه هي النتيجه. النتيجه مش تقليديه، بالعكس النتيجه هي المفاجاه. ان الدكتور محمد مرسي والفريق احمد شفيق ده كان خارج التوقعات ان هم يحصلوا على نسبه الاصوات دي، مش دي بناء على الاحصائيات بناء على التوقعات خلال الفتره اللي فاتت كلها. فمش من الطبيعي. مين في الجوله الاولى؟ في الجوله الاولى اصوات الحزب اتوزعت ما بين عمرو موسى وما بين حمدين صباح. ده بالنسبه للجوله الاولى. في الجوله الثانيه طبعا ما اعتقدش ان حد لسه حسم امره برضه لسه لا ما ومش دلوقتي يعني، على الاقل خالص. عايزين نعرف احنا الاستاذ برضو لما اتكلم على ان جماعه الاخوان المسلمين لم تأذي احد، هل نرشح جماعه الاخوان المسلمين لحكم مصر ام نرشح الدكتور محمد المرسي؟ وهل الدكتور محمد المرسي سيظل رئيسا لحزب الحريه والعداله؟ لا، موضوع منتهي ومعروف. زي الدكتور الكتاتني استقال من الحزب، والنهارده الناس بيخوفوا. وانا جاي النهارده واحد بيكلمني بيقول لي اللي هيحكم البلد محمد مرسي ولا محمد بديع؟ قلت له زي ما الدكتور الكتاتني هو اللي بيحكم مجلس الشعب، ومش بيحكم، ده هو راجل بيدير مجلس الشعب. والإخوان حتى في مؤسسة الإخوان الدكتور بديع لا يدير جماعة الإخوان المسلمين ولا يدير مكتب الإرشاد، هو بيدير الاجتماع فقط، وهو رأي واحد من آراء كثيرة. وإذا كان هناك قرار يخص البلد بيتم عن طريق شورى الجماعة. فما يمنع أن الدكتور محمد مرسي يعمل شورى اسمها شورى الرئاسة، تكون حاجة خاصة بالبلد، يستقيل محمد مرسي من رئاسة الحزب. ده غير مجلس الشعب ومجلس الشورى ومجلس الوزراء، اسمها مؤسسة الرئاسة، مؤسسة كاملة اسمها مؤسسة الرئاسة. حضراتكم معنا على التليفون سيادة اللواء السفير نور مساعد رئيس حزب الوفد. مساء الخير. مساء الخير يا فندم. مساء الخير يا سيادة اللواء. حزب الوفد حسب موقفه ولا لسه؟ لا والله احنا حزب ومؤسسات، ما يقدرش رئيس الحزب او اي حد في الحزب او اي كادر في الحزب يقول اي حاجه، لابد نرجع للمؤسسات بتاعتنا في الحزب. أيوة. اجتماع للمكتب التنفيذي بعد بكره والهيئه العليا هيتم فيها اتخاذ القرار، ولكن انا شخصيا اميل الى سياده الفريق احمد شفيق
اختيارك على اساس ايه يا سيادة؟ اختياري الرجل ده رجل دولة بمعنى الكلمة، يعني كان قائدا للقوات الجوية واخد دكتوراه وراجل محترم جدا. طب ما احنا لسه بنتكلم يا سيادة اللواء في انه وجود السيد احمد شفيق ده انا بقول لك رأيي ده اعادة. لا احنا بنتناقش مع حضرتك، ده اعادة. المهندس حسين كان بيقول ده اعادة لانتاج مبارك بشكل تاني. عاوز اقول لسيادتك حاجة. السادات الله يرحمه ما كانش هو من ضباط الثوره وخرج عن طريق جمال عبد الناصر، حتى كان دايما يقولوا لك ايه يعني مقوله كده، ده ماشي على خط مبارك باستيكه، على خط جمال عبد الناصر باستيكه السادات، والسادات كان غير مبارك غير جمال عبد الناصر. كذلك احمد شفيق ليه ما يكونش غير مبارك؟ هو مرتبط بمبارك. ايه الارتباط بينهم وبين بعض؟ ده بيدير دوله، انا ما ببصش لاحمد شفيق على هذا. انا اقول هل التحيات وصلت ان احمد شفيق يده ملطخه بالدماء كما يقولون؟ هذا كلام انا الحقيقه انا هو بيقول لحضرتك هو سيادة اللواء سفير نور المهندس حسين بسيوني بيقول لحضرتك طبعا هو ايده ملطخه بالدماء. ازاي ملطخه بالدماء؟ هو مهندس موقعة الجمل وتمت في عهده، وحتى اليوم لم يتم، وملطخه باموال المصريين مش بالدماء كمان، اموال المصريين بتاعه المطار. واحمد شفيق حضرتك اللي اختاروا. لو سمحت تسمح كلامي للاخر. حاضر يا فندم، حاضر. في دلوقتي في حاجه مهمه جدا، كلمه الجمل دي عشان تبقى عارفه، ده احنا بنهرج موقع الجمل ايه وزفت ايه. اللي حصل كله في يد القضاء ده هيقول كلمته. لو ادان احمد شفيق هيروح في السجن ويروح في 60 داهيه. هو القضاء يقدر يدين مبارك؟ مصر اهم من اي مصر اهم من ده وده. وبعدين النهارده الاخوان المسلمين بيجتمعوا ويقولوا امه في خطر. لا مش امه في خطر، امه المصريين. حزب الحريه والعداله اللي في خطر يا استاذ. هو شعار المرحله وطن في خطر وامه في خطر. وطن في خطر. لا ده شعار المرحله لجماعه الاخوان. لا ده الاخوان اللي في خطر وليس الوطن في خطر. طب ليه في خطر الاخوان يا فندم يا سياده اللواء سفير؟ اذا جاء احمد شفيق رئيسا لمصر ليه الاخوان يبقوا في خطر؟ لا هم اللي بيقولوا كده. ما هم اللي بيقولوا كده، هم خايفين. الرجل مادد ايده للكل، مادد ايده للكل. احنا خايفين ليه؟ ما في انتخابات جايه اهي، انتخابات جايه، الشعب هيقول كلمته. ايوه انتوا طمنتوا ان في تزوير ولا مفيش تزوير؟ مفيش تزوير، خلاص. مصر عدت هذه المرحله تماما، والعالم تشرف بهذه الانتخابات. أيوة. والعالم سعيد جدا بانتخابات مصر، واللي بسمعه على جميع الاذاعات والاتصالات الخارجيه هي من الخارج من اصدقائي فرحانين جدا. لا ده العالم كله اشاد بالانتخابات المصريه، اشاد بيه. مرسي يا سلام على عيننا وعلى راسنا، لو جابوا احمد شفيق على عيننا وعلى راسنا. احنا ليه من دلوقتي عمالين نقسم البلد نصين؟ ايوه طيب. حرام على الاخوان يقسموا البلد نصين. احمد شفيق مصري مسلم، ماله في ايه؟ طب ليه الاخوان عايزه تقسم البلد نصين يا سياده اللواء؟ يعني ما هو دلوقتي بتقولي احمد شفيق اصله انتاج النظام السابق. ما قولنا انتاج النظام السابق بما فيه الاستاذ اللي قاعد قدامك. طيب احنا محدش قاعد قدامك خالص يا استاذ. احنا 30 سنه يا فندم. ثانيه واحده يا سياده اللواء، ثانيه واحده بس. حضرتك بتقول كلنا انتاج النظام السابق. حضرتك 30 سنه يا استاذ حسين. نعم يا فندم. مش سيادتك حسين؟ المهندس حسين يا فندم. يا استاذ حسين. نعم 30 سنه احنا كلنا عايشين في هذا النظام يا فندم. في فرق بين واحد زي حضرتي كان من انتاج النظام السابق في ابو زعبل او في طوره، زي اي حد من الناس اللي زي حمدين صباحي، زي عبد المنعم ابو الفتوح. هكمل بس كلامي. يعني ما تقول احمد شفيق زي حمدين صباحي يبقى انا لا مؤاخذه بجمع كله في سله واحده. لو قلت لي ان احمد شفيق زي عبد المنعم ابو الفتوح او حتى زي عمرو موسى، يعني اللي هو كان الحل الثاني بعد احمد شفيق، لو قلت ان احمد شفيق زي عمرو موسى يبقى انا بظلم عمرو موسى. لو قلت ان هو زي عبد المنعم ابو الفتوح يبقى انا بظلم عبد المنعم ابو الفتوح. لو قلت زي حمدين صباحي يبقى انا بظلمه. لو قلت زي واحد من ال 13 المرشحين يبقى انا بظلمه. لما واحد حسني مبارك جره من ايده وقال له يبقى هو رئيس الوزراء ويعمل الاجتماع الاول. انا اسف بس هكمل وهسكت خالص. بتتكلم ليه كتير كده؟ نعم يا فندم. انت بتقول انا خريج ابو زعبل وخريج كذا وكذا. مش خريج، انا بقول لحضرتك قائد القوات الجويه ما دخلكش المعتقل، ما دخلكش. لا ما اقصدش، انا اقصد ان يقول ان احنا انتاج النظام. انتوا خارجين من المعتقلات عشان
لا يا فندم، لا حضرتك، لا هم انتوا خارجين لا انا اقصد حاجه، بقول لحضرتك حاجه، بيقول لحضرتك حاجه، بيقول لحضرتك حاجه، انه هل جماعه الاخوان خرجت من المعتقلات للانتقام؟ لا ابدا. تمام. انا بقصد ايه؟ انه حضرتك بتقول كلنا 30 سنه في النظام، ال 30 سنه ده الناس مش زي بعضها، يعني هتقول واحد مناضل زي البدر فلغالي، ولا زي حمدين صباحي، ولا زي عبد المنعم ابو الفتوح، ولا زي اي مرشح من مرشحين الرئاسه، زيه زي الراجل اللي باع البلد وباع المطار والفلوس بتاعت البلد اتنهبت، والذهب اللي لحد دلوقتي بيتهرب بره زي احمد عز. لو سوينا هؤلاء الناس ببعض يبقى احنا بنقول لا، انتاج النظام السابق معروفين، ورجاله النظام السابق معروفين، والناس اللي خدوا فلوس البلد معروفين، فليس منهم الاخوان وليس منهم الاشتراكيين اللي بيناضلوا بقالهم 100 سنه. ممكن نسمع بعض. طب انا عايز استاذن حضرتك تتكلم لما تخلص وانا اتكلم لما اخلص. ارجوكم تتكلم عليه في السجن وتحكم عليه في السجن، انما عملت تتهم احمد شفيق واوراقه محلل النيابه ومحقق النيابه. يا فندم حضرتك اسمعني وانا هسمع. احمد شفيق وحش، انما ما تقولش على انسان وحش. حضرتك اسمعني طيب وانا هسمع. حضرتك اسمعني وانا هسمع. انتوا بتدينوا التراب على كل رمز في مصر الا انتوا الاكابر، انتوا الاشراف، ومصر كلها حراميه. لا احنا خادمين الشعب، وحضرتك من الناس اللي احنا عارفينها انها ناس محترمه، والحزب اللي حضرتك بتنتمي ليه وعلى راسه الدكتور سيد من الناس المحترمين جدا، ونحن بنتعاون، لكن نحن لا نتعاون مع من تلطخت يدهم بدماء الشهداء ابدا ابدا. يا حسين، نعم يا فندم، نعم. انا لا افرق بين شفيق وبين مرسي وبين صباح وبين كل دول ولاد مصر. لا يا فندم، لا كل دول اخواتي وبحبهم جدا. لا شفيق حاجه ثانيه يا فندم. طيبه جدا بمحمد مرسي، علاقتي طبعا بشفيق، تمام، طيبه بحمدين صباحي، انما انا بقول لك اللي هيجيبوا الشعب المصري هنجله طبعا ده كلام صحيح، حتى لو جاب شفيق طبعا ده اتفاق عليه، مفيش مشكله. رئيس جمهوريه مصر العربيه ده صحيح. تمام اللي تفيز الانتخابات، انما مش من دلوقتي نبتدي نتفق في بعض ونقول على بعض كلام وده ملطخ بالدماء. لا بس اقسم لك بالله يده وهي ملطخه بالدماء. طيب خلاص، مش هو قسمك على حضرتك وانت على العهد على الراويه. سياده اللواء حضرتك قفلت ولا ما قفلتش سياده اللواء؟ طيب دلوقتي حزب الوفد هل ممكن ينقسم ما بين مرسي وما بين شفيق، ولا هيبقى الحزب كله بيعبر عن مرشح؟ لا يا فندم، اي واحد في الحزب مش هيقدر يتكلم معاكي الا بعد اجتماعات. احنا حزب مؤسسات محترم، ادم حزب وعرق حزب في مصر والناس تعلم هذا. احنا هنعمل اجتماع غالبا لكافه الاحزاب وجميع الشخصيات العامه، ومعظم الشخصيات العامه تكون موجوده فيه، وهنتفق على ما يتفق عليه كوادر على المؤسسات الحزب. المكتب التنفيذي والهيئه العليا هيجتمعوا ونتخذ القرار يوم الاثنين. سياده اللواء سفير يوم الاثنين ان شاء الله الساعه 2 الظهر بالمناسبه. يوم الاثنين هيعلن. لا يوم الثلاث الساعه 2 الظهر. يوم الثلاث الساعه 2 هيعلن حزب الوفد هيرشح مين. بشكر حضرتك شكرا جزيلا سياده اللواء سفير نور مساعد رئيس حزب الوفد. نرجع تاني. كنت حضرتك بتتكلم أستاذ محمد مجدي وكنت بتقول إنه لسه أنتم ما خدتوش أي قرار خاص ب حتى دعموا مين في الجولة الثانية. لا طبعا، ما أعتقدش إن في حد إلى الآن يقدر يحسم أمره في اختيار أيا منهم، لأنها كانت مفاجأة بالنسبة للجميع. إن طيب هل احنا مستنيين كأحزاب وكقوى سياسية الاجتماعات اللي ممكن تحصل ما بين جماعة الإخوان المسلمين وما بين القوى السياسية والأحزاب وما بين السيد أحمد شفيق وما بين أيضا الأحزاب والقوى السياسية، علشان نشوف الوعود والعهود هتكون من أي طرف أكثر ملائمة لهذا الحزب؟ أكيد الجميع الأحزاب مستنية، لأن ما حدش هيحسم قراره. لأن أنا شايف إن دلوقتي مش من مصلحة مصر إن إحنا ما ننزلش التصويت اللي جاي. يكفي إن هذا التصويت أو الجولة الأولى في الانتخابات 51% ممن يملكون حق التصويت هم بس اللي نزلوا. دي نسبة ضعيفة جدا بالنسبة لأنه حدث أول مرة يحدث في مصر ومن 7000 سنة. 51% من المصريين ما نزلوش الانتخابات. تمام. استأذن حضرتك، معانا دلوقتي على التليفون هاني النحاس مراسلنا موجود في الاجتماع اللي مع جماعة الإخوان المسلمين عاملاه مع مجموعة القوى السياسية. مساء الخير يا هاني. مساء الخير أستاذ عزة. ايه الموقف؟ توصلوا لشيء ولا لسه الاجتماع بدأ ولا ما بدأش ولا ايه اللي عندك؟
نحن الآن في انتظار أن يخرج علينا الدكتور محمد مرسي أو أي من قيادات حزبه ليقول لنا ما تم التوصل إليه خلال لقاء حزب الحرية والعدالة بالقوى السياسية حول مبادرة لم الشمل والوطن في خطر. ولكن من خلال التسريبات مين حضر الأول يا هاني؟ حضر طبعا دكتور محمد مرسي، صفوت حجازي، عماد مصاوي، عبد الله الاشعل، ايمن نور، ابو الهلال ماضي، حسن نفعه، ومهدي عاكف، وعصام العريان، ومحمد البلتاجي. كل القوى السياسيه او معظم القوى السياسيه. مين من القوى السياسيه؟ يعني حضر يعني كل ما ذكرته حضر. يعني دكتور ايمن نور دول مش معبرين عن القوى السياسيه. حركات موجوده هناك زي مصر. لا، هؤلاء الذين حضروا عبد الله الاشعل بس من مرشحين الرئاسه اللي كانوا موجودين. السيد حمدين صباحي حضر في مندوب عنه، دكتور محمد ابو الفتوح حضر في مندوب عنه، السيد عمرو موسى حضر في مندوب عنه. يعني الكتل التصويتيه الكبيره اللي راحت للناس دي، هل هم حضروا او في مندوبين موجودين مكانهم؟ لا، لم يحضر ولا الدكتور عبد المنعم فتوح ولا حمدين صباح الاجتماع، ولم يرسلوا باي من مندوبين حتى على الاقل. ولكن ما عرفناه من الاجتماع باختصار ان القوى السياسيه جاءت الى هنا ودورها اقتصر فقط على الطرح، والذي سيقرر في النهايه هو حزب الحريه والعداله. يعني الدكتور ايمن نور طرح على حزب الحريه والعداله ان يستقيل الدكتور محمد مرسي من رئاسه الحريه والعداله ومن جماعه الاخوان المسلمين. طرح ايضا تشكيل مجلس رئاسي مدني من الجماعه الوطنيه. هل اقترح ناس بعينها ولا اقترح بس مجتمع مدني فقط؟ عفوا من المدني. لم يتم طرح اي اسماء خلال الاجتماع بعينها، بل كان الحديث حول نقاط بشكل عام. طرح ايضا الدكتور ايمن نور تشكيل حكومه انقاذ وطني يرأسها شخصيه وطنيه، وان يتم اختيار عدد من الوزراء بالتوافق العام. كما طالب بطرح قواعد شفافه لتشكيل الجمعيه للدستور واليات واضحه ومحدده من حزب الحريه والعداله لتداول السلطه. هذا هو طرح الدكتور ايمن نور. اما المهندس ابو الهلال ماضي قدم 4 طروحات وقال ان الخطر يهدد الثوره، ووصل الخطر. ايه الطروحات اللي طرحها السيد ابو الهلال ماضي؟ هو ان لابد ان يقدم الاخوان بتنازلات ترضى الشعب. هل كان في تنازلات بعينها محدده ولا مجرد تنازلات بشكل مفتوح؟ لا، هو حدد شكل هذه التنازلات: تشكيل فريق رئاسي وتشكيل حكومه ائتلافيه لا يكون على راسها اي من اعضاء الاخوان، وانجاز الجمعيه التاسيسيه للدستور. واشترط في هذه النقطه ان يتم هذا التاسيس خلال ايام، وايضا الاتفاق على القوانين العامه بما يرضي الراي العام. وطالب الاخوان بان يعترفوا بخطئهم. هذا هو كان طرح المهندس ابو العلا ماضي. اما حسن نفع فقد طرح مبادره لانسحاب الدكتور محمد مرسي من السباق الرئاسي لصالح حمدين صباحي. السيد حمدين صباحي. ده الطرح من اكثر من حد، مش دكتور حسن نفع بس. هذا ما توصلنا اليه حتى الان، وعلينا الانتظار قليلا لنعرف ما سيقوله الدكتور محمد مرسي او حزب الحريه والعداله بشكل عام. وافق على ماذا من طروحات القوى السياسيه ام يرفض اي من هذه الطروحات. بشكرك هاني النحاس، شكرا جزيلا، ونتابع معاك كل ما يحدث اول باول. أنا مش شايفة أن في مجموعة من القوى السياسية كتيرة تواجدت، واضح أن في ناس كتير اعتذرت ولا لم يتم الدعوة لبعض من الأطراف القوى السياسية. أستاذ نبيل، يعني أنا قريت تصريح صباحي رفض التوجه، وفي قول آخر قال أنا ما جاتليش. لا، وأدلى بالتصريح رافض في احتكار الإسلام السياسي للسلطة يعني أو حاجة. وأيضا معلوماتي أن الدكتور عبد المنعم مفتوح رفض. بس طبعا يعني انتوا تقدروا نعمل اتصالات دلوقتي. أيوة بالظبط كده، نتحروا صحة هذا، نتحرى صحة هذا من فضلك يا منى. يعني قد تصح. الدكتور عبد المنعم قال ان احنا لا ندعم احد من الفلول، وسوف نجبر كسرنا، وسوف نتعاون لاستكمال الثورة. لرفض رموز النظام السابق. لكن كانت ممكن الجملة تبقى أوضح أو أكثر وضوحا، إن احنا هندعم الدكتور محمد مرسي. هل معناها علشان ما يطلعش بعد كده الدكتور أبو الفتوح يقول أنا ما قلتش إن أنا هدعم الدكتور محمد مرسي؟ اسمحي لي، يعني بصرف النظر عن موقف الدكتور أبو الفتوح أو حمدين صباحي، هي المشكلة دلوقتي أصل أنا برضو الاشتباك اللي حصل مع الدكتور السفير يعني لفت نظري. أنا عايز أقول بعض حاجات مش نهائية، بس يعني في الظروف الدقيقة دي
صحيح. علينا نتأمل بعض المصطلحات اللي بنستخدمها. سؤال مش هدي عليه إجابة نهائية، إنما بدعوكم للتفكير. التفكير فيه. هل يصح بعد ما واحد أخذ أكتر من 5 مليون صوت أسميه فلول؟ أنا أعرف مستشار من اللي كان رئيس لجنة انتخابية في الريف، قال لي أنا دهشت، فلاحين جايين بينتخبوا شفيق، فلاحين. يعني أنا عايز أقول إيه، أنا بحترم ال5 مليون خليني أقول لحضرتك ونص. المعلومة اللي كنا بنقولها قبل ما نطلع على الهواء. اتفضل. محافظة الشرقية بلد الدكتور مرسي، بلد الدكتور عصام كمان علشان بالظبط كده، وبلد الفريق احمد شفيق. راحت الاصوات وهي بلد، وهي كمان فيها مجموعه كبيره من جماعه الاخوان المسلمين، ودي علامه استفهام. ادوا للسيد احمد شفيق. لا ده انا عايز اقول لك اكتر من كده، عايز اقول فرق كبير، فرق كبير جدا. ان جماعه الاخوان خسرت في هذه الانتخابات. ما هو ده اللي كنا العلامات الاستفهام اللي كنا بالظبط. هم واخدين في الانتخابات البرلمانيه زي ما حضرتك قلت 10 مليون صوت. المره دي 5 مليون. 10 يعني من كام وخمسة من كام؟ لا هنا انا بحكي على هو لا مش بحكي على المسجلين. يعني عشان انا براجع حضرتك عشان يبقى قياس صحيح، 5 من كام و10 من كام؟ الكتله التصويتيه الكام؟ نعم. الذين توجهوا، مش بحكي على المسجلين بطلع النسبه، لا ايوه يا فندم اللي راحوا يعني 5 من 10 مثلا، طب و10 من 30. شوف الباقيين، ما هو ال5 مليون عدد اللي صوتوا كام مثلا 5 مليون 24 كانوا 27 في البرلمان. الفرق مش كبير قوي 3 مليون. انا عايز اقول لك يعني حاجه، الفرق ما بين 5 و10 يعني عشان يبقى صحيح، ولا تقصد الفرق ما بين الفرق بين اللي صوتوا في البرلمان كانوا 27 مليون واللي صوتوا في الرئاسه 24 مليون. الفرق 3 مليون مش رقم يخوف قوي. بالظبط، عشان كده مش عاوز تركز على النقطه دي. انا عايز اقول لك ان القياس يبقى صحيح امتى، عشان انا بتاع قياس. اتفضل يا فندم. احنا لازم نعترف ان احنا اخطاء، وانتوا لازم تعترفوا، ومش عيب خالص تقول احنا لازم نعترف. ليه لازم انتوا؟ ما احنا ما هو ليه يا جماعه احنا واحد يعني، احنا واحد ارجوكوا انتوا احنا واحد يعني، مش وقتها. انا اقصد طب استاذ سعيد معانا متصل من بنها، نحاول نعرف هو بيفكر ازاي. استاذ ايمن مساء الخير. قطع التليفون. اوكي اتفضل. اكمل كلامي. النقطه الثانيه اللي بدأوا للتفكير فيها، ليه الاصوات دي راحت لشفيق؟ هل هناك احتمال ان هو كفرد، اولا الاتهامات اللي قلتها حضرتك عايزه نيابه وتحقيق وعشان يبقى في ادانه من المحكمه. يعني عشان ايه؟ اصل في الايام دي الاتهامات كتيره، مش ده دفاع عن شفيق اطلاقا طبعا بس بالعكس انا بدعو انه نعرف الحقيقه، انا من حقي كمواطن. لكن اللي انا عايز على حسن مبارك اكمل لك، بس هكمل لك. اصل في نقطه بس ما انا هاجي لحضرتك لموضوع يعني عايز اقول لي نفس الموضوع بتاع ليه الناس دي ال5 مليون دي انتخب. هل هناك احتمال ان هم بيعتبروا في النهايه شفيق ده فرد، مجرد فرد، بينما في الناحيه الثانيه في تنظيم، في جماعه، ايوه، وتنظيم متماسك قائم على السمع والطاعه والى اخره، وان هناك خشيه من انه هذا التنظيم اذا انفرد بالسلطه، أنا بطرح تساؤلات، نعم صحيح، لا يتركها في ضوء تجربة البشير، لأن حسن الترابي هو اللي حطه في السلطة في السودان، وفي تجربة الصومال، وفي تجربة إيران وغير ذلك. الصومال برضو كانت كده؟ نعم الصومال كانت كده؟ الصومال ما هو دلوقتي وإيران كانت كده؟ لما بعد ما أطيح بسياد بري تولى تيار معين الحكم. حضرتك الثلاث تجارب مختلفة، أنا براجعك بس وكمل. لا ثلاث تجارب مختلفة، حصل صراع على السلطة هناك بالظبط، لكن أدى هذا إلى نوع من الحرب الأهلية مستمرة. طيب حصلت في كل حتة في إريتريا. السؤال اللي بعد كده، هل يجرؤ أي حاكم لمصر؟ ده سؤال مهم. حتى لو شفيق اللي احنا كل هنا مش بنرحب بيها، أن يحكم مصر بطريقة حسني مبارك؟ مين بعد ثورة 25 يناير؟ مين هيسمح له؟ هسمع إجابات حضراتكم بعد ما ناخد المتصلين. اتفضل يا أستاذ نبيل. مدام مرام، مدام مرام من القاهرة، اتفضلي يا فندم. اتفضلي مدام مرام. الو ايوه، معانا الأستاذ محمد. منين يا أستاذ محمد؟ من الشرقية، اتفضل.
لو سمحت انا عايز اعلق بس على يعني في حملة كبيرة ضد الناس اللي دخلت وصوتت لأحمد شفيق. في ناس كتير بتتهمهم بالغباء او بان هم رجعيين او ان هم يعني يعني كلام كتير انقال، اتهام الناس بالغباء، اتهام الشعب بالغباء، اتهام 5 مليون ونص فرد من الشعب بالغباء دوت. يعني انا افتكر ان دوت يعني قفز على الديمقراطيه. هو ما حدش عندنا قال غباء. لا انا ما بتكلمش هو على حضرتك قلت حاجه قديمه يعني. ولا قلت حاجه خالص. من حق لو الشعب المصري انتخب احمد شفيق المفروض يجي احمد شفيق. لو الشعب المصري راح جاب مبارك من محبسه بس يبقى الشعب المصري اللي جابه. قلت مصطلح لكن لا ما حدش يقول غير كده. لا نصادر على راي احد. استاذ محمد انا مش عايز كده. لا استاذ سعيد كامل هو اللي قال ده يبقى اختيار تقليدي. يعني هو ده اللي قاله الاستاذ سعيد. انا مش بتكلم على ضيوف حضرتك في الاستوديو، انا بتكلم على حمله على الفيسبوك وحمله على قنوات تانية، حمله على برامج تانية. انا يعني انا ضد طبعا دوت. الناس حره، الناس شايفه مثلا ان مثلا شباب ان احمد شفيق ممكن يستعين بيهم، لان الاخوان لو مسكوا هيمسكوا بكوادرهم الشبابيه وكوادرهم اللي هتمسك الوزارات، لكن احمد شفيق مثلا جاي من غير كوادر شبابيه. نظر عند الشباب ما ينفعش نغفلها. ومن غير كوادر شبابيه ومن غير اي كوادر. رجوع الحزب الوطني او رجوع غيره دوت، يعني افتكر انه امر زي ما بتقولوا ان الاخوان عايزين ضمانات ضدهم، عايزين ضمانات منهم ان ما يرجعوش في كلامهم. خدوا ضمانات من احمد شفيق ان الحزب الوطني ما يرجعش او ان هو ما يستعينش بالنظام السابق. استاذ محمد، تقصد تقول انه القوى السياسيه والاحزاب يقعدوا مع الفريق احمد شفيق ويقعدوا مع الدكتور محمد مرسي وياخدوا وعهود من كل واحد، حتى لو من خلال مين؟ اللي في مصلحه البلد يتم من خلال فريق احمد شفيق، من خلال محمد مرسي. وانا افتكر ان المكاسب هتبقى اكتر طبعا من خلال فريق احمد شفيق. والله ما ادفع عنه، انا ما انتخبتوش على فكره. انا انتخبت الدكتور محمد سليم العوا، بس انا شايف ان المكاسب من فريق احمد شفيق هتبقى اكتر بكتير لان هو جاي من غير كوادر. بشكرك شكرا جزيلا استاذ محمد من الشرقيه. معانا مين تاني؟ ايمان. استاذه ايمان اتفضلي. الو اتفضلي يا فندم. الو اتفضلي يا استاذه ايمان. مدام عزه اتفضلي يا فندم. من فضلك انا بس عايزه اخد يعني 10 دقايق بس من وقت حضرتك. لا 10 دقايق يبقى البرنامج خلص. 5 دقايق ولا 5. حضرتك في دقيقه في ايجاز. اتفضلي. يعني اولا موقعة الجمل اللي متهم فيها الفريق شفيق. الفريق شفيق كانت حصلت موقعة الجمل دي بعد توليه 13 ساعه. يعني الراجل اقسم اليمين وروح نام صحي على تليفون ان في جمال وحصنه في التحرير. هل ممكن انه يكون محاسب على ده؟ لا يمكن. الحاجه الثانيه اللي ما اعرفش، لان الاعلام في الوقت ده كان موجه تماما لاسقاط الدوله كلها مش النظام. اغفل شيء مهم جدا. كل واحد يقول لك اصل الفلول واصل اتباع مبارك لما لقوا خطاب مبارك حرك الشعب نزلوا تاني يوم. هل ده منطقي؟ معلش يا حضرتك يا ريت تناقشوا دي. لما دلوقتي مبارك الشعب تعاطف معاه، هل الطبيعي ان انصاره تاني يوم يجوا يضيعوا التعاطف ده ولا يطبطبوا على الناس اكتر؟ تمام. بشكرك. نو واي انه يكون اللي دخلوا بالجمال والحصنه ايا كان بقى اللي بيتقال. وانا في رايي ان الفيديوهات اللي كانت بتتعرض والحصنه والجمال دي داخله ده اكبر اثبات براءه للنظام كله، رغم ان انا مش مع النظام السابق نهائي. لكن في منطق، في عقل. اللي رايح يقتل ناس ما يروحش راكب حصان وجمل بدون اي سلاح، بدون اي عصايه حتى كبيره شويه. ده مش منطق. وبعدين لو حضرتك تشوفي الفيديوهات دي تاني يا ريت تتعرض بقى من وجهه نظر تانيه. واحنا هنعرض الفتره دي، هنعرض كل ده ما لنا وما علينا لكل الاطراف. نشوف مين اللي ابتدى القبض على اللي راكبين الجمال والحصنه. تمام. بشكر حضرتك. شفتي بقى انك وصلتي فكرتك في اقل من 5 و10 دقائق. بشكر حضرتك استاذه ايمان. عايزه بس اقول لحضراتكم انه الصوره الثانيه اللي كانت معانا على الشاشه من شويه دي المؤتمر الصحفي اللي هيعقده بعد قليل. اهو موجود دلوقتي على الهواء السيد حمدين صباحي، دول انصار السيد حمدين صباحي. طيب تمام. أنا عايز أكد بس على النقطة الأولى إنه النظام مبارك لن يعود مرة أخرى علشان نبطل النغمة دي ونبطل اللغة دي. الشعب المصري اتغير بما لا لن يعود على نغمة أخرى. هو تحديدا يا أستاذ سعيد نظام مبارك هيعود على يد أحمد شفيق. خلينا إحنا في فترة دلوقتي محتاجين يا جماعة كل وضوح أحمد وكل شفيق صراحة. سيكون مثله مثل أي مرشح، أي حد يحكم مصر.
نحن من حيث المبدأ يعني لن ندعم أحمد شفيق. الأستاذ نبيل دلوقتي إنه الشعب المصري لن يعود نظام مبارك، لن يعود نظام مبارك، متفق معاك تماما. خلينا أقول إيه، ده السؤال اللي كنت حضرتك طرحته قبل التليفون. سواء نظام مبارك بآليات الفساد، بآليات الاحتكار، بآليات التزوير، بآليات البلطجة اللي كانت موجودة، بأمن الدولة اللي كان موجود، هذا النظام لن يعود مطلقا، لن يسمح أبدا. هو ذهب نظام أمن الدولة، النظام القديم ذهب عشان يعود. براجعك انا مهمه قوي مناقشه حضراتكم مع بعض، لانه حضراتكم انتوا الاثنين ضد الفريق احمد شفيق، لكن دي وجهه نظر ودي وجهه نظر، يعني هما الاثنين ضد السيد احمد شفيق. حضرتك اهو معانا، هل ذهب حضرتك رد بقى، هل ذهب نظام مبارك، هل ذهب امن الدوله، هل ذهب كل الانظمه اللي كانت موجوده من اول الناس في شيء لا في جزء من النظام نسمع الاستاذ نبيل بعد اذنك. اتفضل. بس شيء جديد انا عايز اذكرك بيه. اتفضل يا فندم. وعي الشعب. نعم. قبل ما يسقط النظام طبعا تقعد مع الشباب يتكلموا في الكوره في اي حاجه. طبعا. النهارده مفيش مواطن ما بيتكلمش في السياسه. وعي الشباب السياسي تماما في القمه. لن يجرؤ حاكم التربص بقى على ان يتحدى هذا الشعب. انا متفق معاك تماما. بس حضرتك يا فندم بيقول اللي بيتكلم، فاحنا ما زلنا في طور الكلام، ولكن التنفيذ على الارض ال5 مليون اللي الاخت كانت بتتكلم عليهم بتاع شفيق دليل على ان ما زالت قواعد النظام السابق كما هي لم تتحرك من مكانها، وانها تعبث بامن الوطن في موقف واثنين و53. باشمهندس حسين، حضرتك كده بتتهم ال5 مليون او الاكثر لا اللي انتخبوا الفريق زي ما في ناس بتوجه انه ما هو اصل دول ناس محترمه، كل واحد راح ادى اللي بيعبر عن رايه، بس ده كان وراه زي ما ورا الاخوان بيقولوا ان الاخوان عندهم آلة انتخابيه قويه قدرت تجمع 5 أو 6 مليون. بقول ان ورا احمد شفيق مع حفظ الالقاب طبعا، الفريق احمد شفيق آلة برضو إعلامية وداعمة إنها تجمع له 5.5 مليون. أنا لا أتهم لو الشعب كله راح ادى الفريق أحمد شفيق، هو حر، أنا مش هصادر على رأي 5 مليون وأحترم رأيهم، بس بقول إن اللي يخلي 5.5 مليون يوصلوا الفريق أحمد شفيق لهذه المكانة معناه أنه وراءه آلة إعلامية. معنا يوسف من البحر الأحمر، اسمحوا لنا ألو مساء الخير يا أستاذ يوسف. أهلا مساء الخير يا فندم. اتفضل يا أستاذ يوسف. والله هو المقصود إن احنا ندي لشفيق أو مع حفظ الألقاب ان احنا بندي 3 صفعات. الصفعة الاولى لشباب الثورة عشان يفوق حبا ليهم، مش يعني صفعة ان احنا بنكرههم، لا عشان يفوقوا. ايوه، عشان بدأوا ان هم في غرور وبدأوا يختاروا. دي نمرة 1. نمرة 2 بدأوا يتطاولوا على المجلس العسكري، بدأوا يتطاولوا على القضاء، بدأوا يتطاولوا على الشرطة، مع ان احنا بنحبهم. انا راجل عندي 62 سنة حاربت في اكتوبر. عيب لما اشوف هذا الكلام رغم من اولادي اللي انا بحبهم. أيوة. فدي كانت الصفعه الاولى لشباب الثوره. أيوة. اما الصفعه الثانيه فكانت للاخوان المسلمين. ان احنا الاول ادينا لكم وبنقول لكم فوق. عيب مش كده، لازم تكونوا اكبر من كده، ما يصحش اللي انتوا بتعملوه ده. تمام. دي الثانيه. اما الصفعه الثالثه فكانت لمجلس الشعب والمجلس الشورى، بنقول لهم للاسف ان كان اللي انتم بتعملوه في الفتره اللي فاتت دي رغم ان احنا ادينا لكم ما كانش على مستوى المسؤوليه، ففوقوا، وان ما فقتوش هندي في شفيق تاني وثالث ورابع. طب هو حضرتك عايزهم يفوقوا ازاي يا استاذ يوسف في عجاله؟ نعم يا فندم. يفوقوا ازاي في عجاله؟ هيلحقوا يعني زي ما كفاوا في 18 يوم بتاعه الثوره. هي ده اللي احنا عايزينه. هتبقوا معانا زي ما كنا على 18 يوم، اهلا وسهلا. مش هتكونوا معانا يبقى ما تلزموناش وما تقولولناش بقى ان شفيق ده فلول وفلان فلول، واخد بالك؟ وزي ما قالوا احد الضيوف قبل منك ان لو كان على الفلول يبقى ال5 مليون فلول ويبقى نروح نولع فيهم نار بقى. ايوه. ما انت واخد 5 مليون زي ما شفيق واخد 5 مليون، يبقى انت تزيد عنه في ايه؟ بشكر حضرتك. بشكر حضرتك، شكرا جزيلا استاذ يوسف. استاذه هدى من اسكندريه، اتفضلي يا استاذ هدى. الو مساء الخير. اتفضلي يا استاذه هدى، مساء النور. ايوه مدام عزه من فضلك من فضلك اتهام 5 مليون اننا كلنا ورا ماكينه عالميه والحزب الوطني والديماغوجيا دي قرفنا منها بقى خلاص. بنقول للاخوان مش عايزينكم، نزلنا عبرنا على راينا بحريه تامه، لكن هذا الهجوم الاعلامي
والدكتاتورية على 5 مليون، وانكم تصدروا رأينا. لا، وميرسي يا مدام عزة، وارجوكي تكوني منصفة في الضيوف. مش معقولة كل القنوات الفضائية عاملة هجمة على 5 مليون، والمسلمين يحقرونا والثورجية يخونونا. طب احنا ما نزلناش نبقى خاينين، احنا مش محجبين نبقى كافرين. هذا خلاص عرفنا. انتوا نزلتوا من غير لا تنظيم، من غير لا تنظيم ولا آلة ولا واحنا لا بنعرف الحزب الوطني، واحنا ناس بندرس في الجامعة ما عندناش وقت الاحزاب. أيوة. بس احنا قاعدين وقلنا رأينا بمنتهى الشفافية والصراحة. تحت امرك. ميرسي يا استاذه هدى. معنا مين؟ معلش انا نسيت. ايمان، استاذه ايمان من القاهره، اتفضلي. مساء النور عليكي. مساء الخير استاذه عزه. اتفضلي. بصي انا كنت عايزه بس اسال الضيوف اللي عند حضرتك سؤال واحد. انا بحمل المشكله او اللي احنا فيها دلوقتي، اللي هو ان احنا الاختيار بين شفيق ومرسي لحمدين صباحي بالفتوح لسبب واحد. ايه هو بقى؟ ان هم ليه ما تحالفوش مع بعض من الاول، وان واحد يبقى رئيس والتاني يبقى نائب؟ نظر. بشكرك، وجهه نظر. بشكرك شكرا جزيلا. تمام، اتفضل. كنت حضرتك بترد على الاستاذ. خلينا بس يعني نخرج من جلد الذات اللي احنا فيه ونفكر في اللحظه الراهنه وما مهم قوي. يعني انا نفسي نركز في النقطه دي. الخروج من جلد الذات في الفتره دي نخرج منها. صحيح. لو اتكلمنا عن ايه اللي خلى الجمهور ده بيقول الكلام ده، الكم تليفون اللي تعمل. أيوة. ايه اللي خلى الشعب 5 مليون دول بس لان انا عارفه الاستاذ نبيل بينزعج من مساله التليفونات، فعلشان كده بس اهلا طبعا باي تليفونات. يعني الجمهور ده عنده حق في اللي بيقوله، واللي راحوا انتخبوا شفيق عندهم حق، لأن الجمهور الاحداث اللي تمت مش ملاحظه ان مفيش جرائم خالص ولا في اي حاجه بتتم، والبلد في امن. عايزين انتخابات كل يوم. تمام. عايزين انتخابات كل يوم. مع ان قبل الانتخابات لما كانت الشرطه فاضيه ومتفرغه للتامين كان في حرائق كل يوم وجرائم وده كله. وفي نفس التوقيت كان بيتم التركيز على خطاب ان انا هرجع الامن في خلال 24 ساعه. فهي القصه مطلوب ان احنا نوصل للجمهور اللي هو بيقوله ده. لازم نفهم الجزئيه دي. الجمهور ده معذور لانه ده مفيد على فكره. ماشي. الجمهور، لا، كلام الجمهور مفيد للغايه، لانه الزميل او الاخ اللي انت كده بتخرج عن المجموعه او بتخرج عن الصندوق بتاعك. لشباب الثوره وصفعه للاخوان وصفعه ل مش عارف مجلس الشعب. خليها هو عقاب وعقاب قاسي من الشعب الواعي. خلينا نشوف بمناسبه الجمهور دكتور عمرو صابر معنا على التليفون، مشاهد برضو يقول لنا رايه ايه. اتفضل يا دكتور عمرو. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. اتفضل. مع حضرتك الدكتور عمرو صابر، حضرتك امين عام حزب الخضر بالشرقيه يا فندم. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا يا فندم. انا حضرتك احنا طبعا من ضمن الناس، او انا شخصيا يعني او بصفتي برضو من ضمن حزب الخضر، من ضمن المناصرين للفريق احمد شفيق. واحنا هنا الشرقيه حضرتك يمكن تعتبر يعني اعلى نسبه اصوات حصل عليها الفريق احمد شفيق كانت محافظه الشرقيه. صحيح. انتوا حققتوا يعني نتيجه غريبه الحقيقه، الناس كلها بتستغرب. لانه احنا حضرتك احنا عانينا كتير حضرتك من الاخوان وتصرفات الاخوان وتصرفاتهم هنا حضرتك، حتى عندنا احنا بنفوجئ ان هم بيطلعوا على المنابر. لا انا بتكلم على انه الشرقيه فيها مجموعه كبيره من الاخوان يا دكتور عمرو. لا والله حضرتك الصوره حضرتك مش بالطريقه دي. الصوره حضرتك ان احنا شايفين ان هو هذا يعني احنا بنعترض او احنا ممكن نختلف مع الفريق احمد شفيق، لكن فريق احمد شفيق هو رجل هذه المرحله. يعني هو المرحله دي حضرتك اللي احنا محتاجين فيها الاستقرار، محتاجين فرض اللي هيحكم مصر حضرتك، مش ده اللي هيحكم مصر اللي بعد الرئيس ده. اللي بيحكم دلوقتي او اللي هيتولى الحكم دلوقتي هو الشخص اللي هيعدي المرحله دي بمصر. يعني هو ده اللي احنا بنفكر فيه. احنا ما عندناش استعداد حضرتك ان احنا نبقى زي ايران، ان يتم مثلا يصبح مثلا فرد او زي مثلا الاستاذ الدكتور محمد مرسي يصبح رئيس جمهوريه وياخذ تعليماته من المرشد. ما ينفعش هذا. حتى لو استقال انت مستبعد انه هياخد في الدار الاخره زي ما الكلام اللي بيتقال، ياخد في الدار الاخره تعليماته من المرشد. كلام غريب جدا بيتكرر في كل وسائل الاعلام. الدكتور مرسي يستقيل، الدكتور الكتاتني لو ياخد يعني كلام غريب جدا. لا هو يمكن يا باشمهندس الفكره، لانه برضو دكتور سعد الكتاتني كان بيتابع الانتخابات في مكتب الارشاد. ما يتابع عادي جدا. وايه المشكله؟ لا فكره اتفضل يا استاذ. ده حضرتك عقاب يجب ان نتقبله. طب انت قلت حاجه جميله. مين يملك يقول كلمه من كلامك قدام الاستاذه عزه؟ انا اقدر
اوقف المشاكل اللي في مصر في 24 ساعه. خلاص انا اقدر امنع. وصلت الرساله، طب اكد عليها ووصلها. مين اللي يقدر يوقف المشاكل اللي في البلد في 48 ساعه؟ يبقى ده مين؟ قولي لي حضرتك مين. لما يجي مثلا مرشد الاخوان يقول ايه انا هخلي الحرائق والمشاكل اللي بتحصل في البلد دي في خلال 48 ساعه، يبقى هو معاه تليفونات الناس دي كلها وهيبطلوا. لا بلاش الكلمه معاه التليفونات، لكن خلينا نقول كلام في منتهى الخطوره. كلام في منتهى الخطوره. خلي استاذ سعيد، خلي استاذ سعيد نقول الكلام المفيد في هذا الموقف. اتفضل. انه خلينا نعترف ان احنا اخطأنا زي ما قلنا من البدايه. طبعا. ولازم نغير خطابنا مع الناس، وخلينا نقدم احترام لل5 مليون اللي انتخبوا احمد شفيق، لان هم بالتاكيد غير راضين عن الوضع السياسي اللي تسبب في تشتت القوى الثوريه وانقسامها وخروجها في مظاهرات بدون عنوان. خلينا نقول ان ده عقاب لجماعه الاخوان المسلمين على الاداء السيء في البرلمان، وما تعترضش بعد اذنك لانه الشعب كله عارف ان الاداء غير مرضي وفي مجلس الشورى. وخلينا الاعتراض ايضا على المليونيات اللي خرجت في الشهر الاخير بدون عنوان الإخوان، وزقت الناس ناحيه المجلس العسكري. والمجلس العسكري بالنسبه للشعب المصري مش بالنسبه للقوى السياسيه خط احمر، ما زال فوق ال 95% من الشعب المصري بيثق ثقه عمياء في المجلس. نسمع الاستاذ نبيل والجيش. اوكي اتفضل. في نقطه حضرتك عايز اركز بس على نقطه الخطاب السياسي لازم يتغير. يعني انا متوافق معاه ان كل انا اقول دلوقتي في اكتر من حاجه بس لفتت نظري. اول كلام قاله الباشمهندس من شويه اللي هو انتوا خلاص بقى المساله هتختاروا بين الثوره ولا بين الفلول. النهارده ما كلمني الدكتور احمد ابو بركه عشان موضوع المؤتمر نفس الخطاب. لما اتكلمت مع الدكتور رفعت واتكلمت مع الدكتور احمد سعيد واتكلمت مع الدكتور ابو الغار نفس الكلام برضه. هم بيتعاملوا باستعلاء، ما زالوا حتى في هذه اللحظه الخطيره ما زالوا بيتكلموا باستعلاء، وما زال ما بيقدموش لا تنازلات ولا عندهم استعداد يقولوا ان احنا مين نائب الرئيس. يعني انا توقعت مثلا انه هيتصلوا تطلع تصريحات سريعه على نائب الرئيس ونتفق على الحكومه ونتفق على موضوع لجنه تاثير الدستور ونتفق على الكلام ده. لكن هم باشمهندس دلوقتي قال جمله مهمه والاخ برضه اكد عليه ان هم رايحين يسمعوا، الاخوان رايحين يسمعوا وبعدين هيدرسوا ويردوا. استاذ نبيل مش وقت والله ما وقت. التفسير استاذ محمد مجدي هاجي لك عشان اسمع ردك على كلام هو في 3 نقط عايز اتكلم فيها. النقطه الاولى متصله باخر كلام قاله الاستاذ السعيد. الاخوان حسب معلوماتي الان هم رايهم انه متاح الان امامهم متاحه فرصه تاريخيه لكي مش حسب معلومات حضرتك دي واضحه جدا. يحكموا مصر ويعيدوا بناء الدوله على اسس جديده. يعني تفكيك الدوله واعاده تركيبها. وهنا بقى انا عايز ارد على الاستاذ حسين بانه موضوع اعاده انتاج النظام القديم. الا نرى جميعا انه محاوله السيطره او التدخل في شؤون القضاء، اعاده لانتاج النظام القديم، محاوله السيطره على الاعلام من خلال لجنه الثقافه والاعلام في مجلس الشورى اللي عايزه تطهير الصحافه وتغيير 55 رئيس تحرير ورئيس مجلس اداره. ايوه الصحف المصريه. ومن خلال مجلس الشورى اللي اخترعه انور السادات للسيطره على الصحافه القوميه. نفس التفكير. لا اكمل لك. نمرة 3 السيطرة. هتقول لي مش أحد نواب المحكمة الدستورية العليا. لا ده أنا بتكلم على النقطة الثانية اللي حضرتك بتقولها. دي نقطة جميلة جدا إنه فعلا أثير في وسائل الإعلام الفترة اللي فاتت إن الإخوان عايزين يفككوا المحكمة الدستورية العليا، عايزين يعيدوا تشكيل القضاء. فالأستاذ صبحي صالح في اللجنة التشريعية النهاردة في المجلس قام اتكلم 3 دقائق أستاذ عزة بالظبط. الناس لسنا معنيين بهذا الموضوع، والمشروع كان في ناس مقدماه احلناه للهيئه العليا مش عارف للقضاء لانهم هم اهل الاختصاص وهم اللي يعرفوا. عايزين يضموا بعض الكلام قالوا الاستاذ صبحي واضح وصريح. انا محتاجه اسمع الاستاذ. اصل الكلام حضرتك بتفترض مسلمات. طب خلينا نوقف جلد الذات يا استاذ نبيل. خلينا نفكر هنطلع ازاي لان احنا ده لعب بالنار. يعني كون حضرتك لا اصل في دلوقتي احنا في ورطه صحيح انه بين احنا لازم نفكر في اطرافها. بس خلينا نفكر المهم الكلام يكون صحيح يا استاذ عزة. يعني لا مسألة المحكمة الدستورية مسألة استقلال القضاء اتنفى تماما. السيطرة في اللجنة التشريعية بالمجلس نفت موضوع تدخل المجلس زي ما الأستاذ بيقول في شؤون القضاء تماما. قالوا إن ده بيعرض قوانين وهم أهل مكة أدرى. دلوقتي على فكرة جميع القوانين اللي صدرت لم يقدمها أعضاء حزب الحرية والعدالة ولكن يمكن بطريقة غير مباشرة. بس خلينا نتجاوز النقطة دي. ما نتجاوزش. أصل أنت بنتكلم على مجلس الشعب بغض النظر عن حزب الحرية والعدالة أم غيره. عارف إيه اللي بيدور فيه. قال لك بشكل غير مباشر. اتفضل.
ده وصل الامر للسيطره على مشيخه الازهر. ايه شوف قانون تنظيم الازهر. صحيح. لان مش عاجبهم الشيخ احمد طيب، الشيخ الازهر العظيم ده. يعني في هنا يعني ده انت تسوق لاحمد اعاده يعني. نعم. لا ده هو بيتكلم بشكل عام، مش أنا لا بس حضرتك والله بتفترض مسلمات، انا مش عارف حضرتك بالعكس، ما هو الوعود والعهود بتيجي منين؟ حضرتك من ده بتقول لي صبحي صالح، لا انا اجيب لك رئيس مجلس الشورى بقى يقرا تصريحاته. طب ما حضرتك من النهارده الكلام ده يقرا جدول النهارده طلعوا قانون الجمعيات اقرا جدول اعمال او محضر اجتماع لجنه ثقافه والاعلام في مجلس الشورى، تجد الكلام اللي انا بقوله بيقولوه. اذا اللي انا عايز اوصل من ده، مشكلتنا الان اللي تفسر الكلام اللي سمعناه دلوقتي ان في خشيه من السيطره، من انه التنوع والتعدديه في مصر تنتهي او تتحول الى تعدديه شكليه صوريه زي في العهد السابق. طب حضرتك عندك كنا بنسميها حضرتك عندك استعداد. انت على فكره بتقاطع كتير. لا اصل حضرتك بدخلنا في سكه، انا بقول لك عندك استعداد نديله فرصه يكمل فكرته او غيرهم. يا عم انا قعدت معاهم، انت لسه هتقول لي انا كنت جزء من التحالف الديمقراطي، ما هو عارف. طيب انا عايز اقول بقى ايه، هل في الفتره طب يتكلم بس يكمل فكرته بس يا اصل الفكره دي مبنيه على اتفضل يا استاذ. النقطه المهمه اللي انا بتفق معها بالكامل مع الاستاذ السعيد، ان في نوع من العقاب من جانب الناخبين، وخاصه لشباب الثوره العظيم. نعم. تتذكروا حضراتكم مشكله ما بعد 11 فبراير، كان امل الشعب المصري كله ان الشباب يتوحد. صحيح. تشرذم. لقينا 180 اتحاد شباب ثوره. صحيح. كانت هذه كارثه ادت دي بدايه التفكك. بالظبط. فمن هنا احنا عايزين دلوقتي الفكره ايه؟ كيف، هنا النقطه اللي انا بمسك الخيط من الاستاذ سعيد، كيف ما دام عايزين نتكلم على الوضع الراهن بقى وننسى اللي فات، كيف يمكن ان احنا نجمع القوى؟ يعني مثلا مجلس رئاسي، مين يبقى نائب رئيس، مين يبقى رئيس الوزاره، بحيث يبقى فيه مصالحه وطنيه لو امكن هذا، بدل من الاستمرار الاستقطاب في المجتمع، وده خطير. وهو ليس من باب المساومه يا استاذ نبيل، ولكن من باب استاذن حضرتك معلش استاذ سعيد، من باب انا بس اعاده التلاحم. شباب الثوره لاقي نفسه فين؟ احنا هقول لحضرتك حاجه، احنا طالما احتكمنا للصناديق فالنتيجه احنا بنتعامل مع واقع. دلوقتي احنا ما قدامناش غير الفريق شفيق والدكتور مرسي. تمام. ولازم نختار منهم. ده بقى امر واقع ولازم نتعامل معاه على هذا الاساس. ساعدنا بقى، قول لنا نختار مين؟ احنا نتمنى ان اللي يساعدنا، احنا نتمنى اللي يساعدنا، فلازم كل واحد منهم، كل واحد من الاثنين المرشحين. لا انا يهمني اعرف شباب الثوره بيفكر ازاي حقيقي. دي لحظه دقيقه وحاسمه وخطيره. اعتقد ان شباب الثوره ندم على حاجات كتير ضيعها من ايديه. زي ايه؟ الثوره نفسها خرجت من ايدين اللي قاموا بيها. انه سابها. سابها تشتتت عدد الائتلافات. خلينا واضحين يا استاذ محمد مجدي، خلينا قصده يقول سرقت الثوره. هل النهارده شباب الثوره حزين وعلى انه التيار الاسلامي سرق منه الثوره؟ التيار الاسلامي صعد على الثوره. صعد على حساب التيار الاسلامي برضه. صعد على حساب الثوره. والاستاذ حسين بدايه كلامه قال ان احنا تعاطفنا مع الثوره او اكملنا الثوره. ما انا ما قلتش، ما انا قاعد اهو. حضرتك قلت ايه؟ قلت تعاطفنا مع الثوره. قلت ايه اللفظ اللي حضرتك قلته تحديدا؟ قلت ان حضرتك اكملنا الثوره. حضرتك قلت ما قلتش اكملنا. لا هو مش الاستاذ حسين، الثوره خالص. مش الاستاذ حسين تحديدا. هي الحقيقه دي تصريحات جماعه الاخوان بشكل عام، انه احنا عايزين ننقذ الثوره، عايزين نلحق الثوره قبل ما تتسرق، بحكم انهم القوى التنظيميه الاولى اللي موجوده، القوى الوحيده المنظمه، لكن ما هماش اصحاب الثوره. انت عايز تفهمني انه الثوار نتيجه ان هم شايفين انه التيار السياسي الاسلامي خد الثوره او اتخطفت منهم كما تقولون انتم، مش انا اللي بقول، هيدوا للفريق احمد شفيق اصوات؟ مع الاسف يمتنعوا عن التصويت، وبيقول عدد كبير منهم كده. احنا قلنا 51% من المصريين لم يتم تصويتهم. لا بس في ناس كتيره منهم، اعداد كبيره صرحت انها هتدي دكتور محمد مرسي رغم اللي حضرتك بتقوله. تمام. دكتور محمد مرسي وقوه الحشد اللي برضو الباشمهندس قال عليها ان الاخوان تملك من الاله الانتخابيه القادره على الحشد.
دي حاجه مثلا دي مش حاجه تسيء للاخوان، دي حاجه ترفع من اسهمها ما تقللش منها. واذا كان انا سؤالي لحضرتك محددا، شباب الثوره بيفكر ازاي دلوقتي؟ شباب الثوره طبعا حائر، لان هو من المشاهير لم احد يتوقع هذه النتيجه. سيبك من مشاهير رجال الثوره، احترامي ليه، انا بتكلم على الشباب. حلم شباب الثوره في الفتره الاخيره كان حمدين صباحي. تمام تمام. احنا دلوقتي مفيش للاسف مش موجود السيد حمدين. هي النقطه الايجابيه للاسف على كل مرشح من الاثنين اللي موجودين لازم يعلن مين النائب ليه، مين هيكون النائب ليه، مين طريقه تشكيل الحكومه. حضرتك اثرت نقطه مهمه جدا. حضرتك اثرت نقطه مهمه جدا. الشباب اللي قاموا بالثوره وشباب الثوره مستنيين البرنامج والخطاب الجديد للفريق أحمد شفيق والبرنامج والخطاب الجديد للسيد الدكتور محمد مرسي، وبناء عليه هيختاروا نسبة كبيرة منهم ولا هيقطعوا؟ أعتقد أن في بعض الناس هتقاطع وده غلط. لا أنا عايز أقول لك حضرتك، عايز أقول نقطة بس. لا، هو شباب الثورة وأنا على اتصال بعدد كبير منهم وعندي في الحزب عدد كبير منهم، فكرة الفريق أحمد شفيق دي غير مطروحة مطلقا للنقاش. حتى لو قدم برنامج، حتى لو قدم هم أولا هم قاموا ضد نظام عسكري بقاله 60 سنة، وقاموا ضد نظام يعني مثخن بالفساد، ومعروف مين اللي ورا الفريق احمد شفيق ومين اللي جاب له الاصوات ومين. فلا اعتقد ان هم في حاجز نفسي ضخم جدا بينهم وبين الفريق احمد شفيق يفوق الحاجز اللي بينهم وبين الاخوان. انا ما بتكلم يبقى اذا كده الاصوات هتروح للدكتور مرسي. يعني اعتقد ان في جزء منها اللي هيتحرك غالبا هيروح للدكتور مرسي، لانه كلامني معاهم النهارده حتى ومع الشباب عندنا في الحزب انه لا يعني هنقدر على الاخوان، يعني ايا كان الخلاف السياسي اللي بيننا هنقدر عليهم، هنقدر يعني نتجاذب ونتضاغط معهم. رغم انه على الجانب الاخر يقال انه الاخوان لو حطوا رجليهم يعني في قصر الرئاسه مش هيسيبوا كل الكلام ده، مش هم هيقدروا على شفيق كل الكلام ده. طب ازاي ما يقدروش على الاخوان؟ هقول لك ليه. اتفضل. لان الاخوان تنظيم حديدي، تنظيم حاكم، تنظيم مؤسس على اساس السمع والطاعه، وبعدين في عنده زي ما قلنا الرغبة في الاستحواذ وشهوة السلطة، وبعدين الأهم من هذا اللي أنا عايز أوضحه بقى إنهم هم أيضا جزء من النظام السابق. هات لي في تاريخ جماعة الإخوان من سنة 1928 دخل 88 نائب في البرلمان إلا في عهد مبارك وباتفاق وبصفقة. لا احنا ما لاش نتكلم عن جزء من النظام السابق، لانه في كتير جدا كان جزء من النظام السابق. فليكن ماشي اتكلم. ليه لا خلينا يعني يعني هم ايوه كانت ربما تتطلب الامور. انا هدافع عنك، اتفضل. لا اتفضل حضرتك قول، بس انا يعني الكلام طلعتوا جنب بعض غلط على فكره. لا يعني الكلام فيه سب وقذف طبعا، انت استاذنا. لا مش سب وقذف، ده واقع. 88 عندهم شهوه للسلطه، 88 ده كلام سياسي مش جميل. الحاجة الثانية ان الاخوان تنظيم حديدي قائم على السمع والطاعة، ده كلام جميل جدا ورأي حضرتك شخصي ونحن نحترمه، ولكن عايز اقول لحضرتك ايه، التفاهمات مع الاخوان فترة طويلة جدا كانت مقبولة، والاخوان تفاهموا لحد النهارده دلوقتي قاعدين مع ناس بيتفاهموا. احنا كنا بنعمل عندنا في مقر الحزب امانة الحزب كل القوى الشبابية الثورية. باشمهندس ارد على حضرتك في حتة انه سب وقذف. لا ده انا اقصد هذا يعني ما قرأناه على الاتفاق على الاتفاق اللي حصل ما بين جماعة الإخوان وما بين النظام السابق، الاتفاق على عدد المقاعد بالظبط كده، مقاعد مجلس الشعب. ده شيء واضح يعني، احنا مش بنقول سر، احنا مش بنقول سر يعني. وكان الاتفاق على اقل من 150، فلقوا انه يعني حتى فوق قيادات الإخوان اللي خليك في المنتصف. وانا تسمح لي واحد سطر. اتفضل يا فندم. تصريح الدكتور محمد مرسي بتاريخ 25 نوفمبر 2010 ونشر في جريدة المصري اليوم. نحن تعمدنا أن نترك الدوائر ولا نرشح أحد من الإخوان في دائرة الدكتور زكريا عزمي، الدكتور يوسف غالي، لأن واحد وكمال الشاذلي بنعتبرهم رموز للوطن. لماذا؟ نحن الان امام محمد مرسي واحمد شفيق. حضرتك في وقت يا استاذ، لا دي واحده بس. طب في مؤتمر دلوقتي الدكتور محمد مرسي، يسمحوا لي نشوفه مع بعض دلوقتي نشوف ايه اللي هيحصل. ده مهم جدا نسمع الصوت. اتى في برغبه داخليه من حزب الحريه والعداله وبدعوه خاصه من الدكتور محمد مرسي وبشراكه مع كل شركائنا في الوطن اللي فضلوا ان يكون هناك لقاء سريع حتى في ضوء هذه المؤشرات اللي شبه هي مؤكده لبحث وتداول هذا المأزق الذي يتعرض له الوطن. شعر الجميع ان هناك ورطه لهذا الوطن، اننا الان ما بين مشروعين كما دار في هذا اللقاء،
مشروع وطني يجب أن يتشارك فيه كل شركاء الوطن حتى تنجح وتستكمل هذه الثورة مسارها، ونستكمل بنجاح ونعبر مرحلة التحول الديمقراطي. وبين مشروع آخر خطير جدا يريد استنساخ أو إعادة إنتاج النظام البائد مرة أخرى في جهود حثيثة على الأرض، تريد أن تبتلع وتجهد وتستنزف الثورة مرة أخرى، تريد أن تقيم العراقيل والمعوقات والعقبات أمام استكمال مسيرتنا الديمقراطية. ولهذا كان اللقاء السريع، وكان هدفه أن احنا نسمع إلى كل شركاء الوطن مقترحاتهم المستقبلية، المبادرات التي يجب طرحها، تدارك الأزمات السابقة أو الأخطاء أو التحفظات التي مر بها ميدان التحرير. وكان اللقاء ساعتين ونصف، وأترك معكم الدكتور محمد مرسي للإجابة على استفسار. طب احنا مبدئيا ما سمعناش البيان يا يوسف، يعني لو كان في بيان هم هيبداوا في مشكله في الصوت بيقطع. ده مؤتمر صحفي، تمام، مؤتمر صحفي واضح ان في تساؤلات من قبل معظم القوى السياسيه. تمام. كنا بنتمنى زمان ان يجي عمرو موسى رئيسا للجمهوريه. كنا بنقعد نقول كده، ليه ما يجيش؟ احنا كحزب الجبهه الديمقراطيه تمنينا عمر سليمان ووزعنا منشورات في الشارع ندعو عمر سليمان ان يتولى رئاسه الجمهوريه. الكلام ده قبل الثوره بالظبط. فالموقف كان حرج يعني. لما جه السيد عمر سليمان نائب لا احنا رفضنا ان احنا نقعد حضرتك بقى ايه؟ وصرينا لا تفاوض قبل الحين. قد يكون النهارده في خيار مثلا من شهرين او من شهر كان يبقى في اختيار جيد جدا وكل الناس تقبل بيه، بما فيهم الاخوان، بما فيهم كل القوى الاسلاميه، بما فيهم القوى الليبراليه والاشتراكيه. بعد ساعتين او بعد شهرين ثلاثه تتغير الوضع على الارض، نقول نحن لا نقبل بهذا الوضع. وقد يكون الدكتور مرسي مناسب النهارده وكلنا نختاره ونؤيده، ممكن بعد سنه او اتنين والدكتور مرسي يسيب الاخوان ويسيب حزب الحريه والعداله ويبقى رئيس، وبعد سنتين يتغير الواقع على الارض، نقول ان هذا الرئيس غير مناسب في هذا الوقت. بس مين اللي يقول ايه آلية الاختيار؟ ايه آلية التغيير؟ محتاجين نختار. محمد مرسي يعبرون عن وعي وإرادة حقيقية للشعب المصري في أن يمضي قدما إلى مستقبل أفضل. الشعب المصري محل احترام وتقدير وصاحب إرادة ولديه وعي وعنده إمكانيات كبيرة وموارد ضخمة. لا يخفى على أحد كيف أهدر النظام البائد الساقط نظام مبارك وعصابته، كيف واضح انه في مشكله في الصوت. قبل ما اختم مع حضراتكم، هل من سياسه المنافسه استاذ نبيل تقول لنا خبرتك بقى الاتهامات من قبل كل مرشح للاخر؟ يعني الصوت قفل عندي على فكره يعني مبارك وعصابته مثلا، لو كنت انا سمعتها صح يعني. انا في رايي الاتهامات من مرشح للاخر بتضر الطرفين، وانا في تقديري ان المناظره التي جرت بين عمرو موسى ضرتهم الاثنين بالظبط وابو الفتوح ضرت الاثنين. دايما الناخب يشعر بارتياح اكتر للشخص اللي يتفادى الخصومه الشديده او اللي فيها لدد، ويهتم بانه يخاطب الجمهور ويقول له هيعمل ايه، بدلا من ان ينشغل بالبحث عن عيوب الاخر. تمام. ده من معايير النجاح والفشل بالنسبه للمرشحين. استاذ نبيل زكي بشكر حضرتك شكرا جزيلا. وقبل ما اختم، ازاي كلمه لحضرتك من وجهه نظرك دكتور محمد مرسي يجيب اصوات اكتر ازاي، والسيد احمد شفيق يعمل ايه عشان يجيب اصوات اكتر؟ طمأنة الناخبين الى عدم الانفراد بالسلطه وعدم احتكار القرار. ده الكلام للدكتور مرسي دلوقتي. للاثنين. وعدم احتكار القرار وعدم الهيمنه على كل مفاتيح ومواقع السلطه في هذا البلد. هذا البلد يريد التنوع ويريد التعدديه الحقيقيه بعد ان حرم منها لسنوات طويله، ويريد رئيسا بلا سلطات مطلقه وبلا سلطات لا محدوده، ويريد توازن السلطات، ويريد الدولة المدنية، ويريد إقرار مبدأ السيادة للأمة ومبدأ المواطنة وضمانات لتداول السلطة.
لانه انا بقول هذا الكلام بمناسبه ما بلغني قبل هذا اللقاء انه اللجنه التشريعيه في مجلس الشعب وضعت معايير جديده لاعاده تشكيل اللجنه التاسيسيه تتضمن الهيمنه على الجمعيه التاسيسيه للدستور. ده خبر جديد. استاذ محمد مجدي، اسلوب المخاطبه ازاي؟ اسلوب المخاطبه للشعب لازم يتغير. دي اهم حاجه. البرنامج الخاص بكل واحد منهم لازم يتم طرحه شاملا، يعني طرح اسماء اعضاء الحكومه، طرح اسماء النواب، طرح البرنامج الكامل. يعني لغايه دلوقتي احنا بنسمع عن مشروع النهضه ولم نعرف تفاصيله او اليات تنفيذه. كل الحاجات دي هتؤثر في الاختيار. تمام. اعتقد انه اخر جمله او الجمله الوحيده اللي سمعناها نظام مبارك وعصابته من الدكتور محمد مرسي، ده جزء من الخطاب او السقطات اللي سقط فيها خطاب الدكتور محمد مرسي في الفتره اللي فاتت ادت الى تدني شعبيه الاخوان. لانه لما اجي النهارده اقول نظام مبارك وعصابته واتكلم بهذا المنطق في ظل ان في 5-6 مليون صوتوا للفريق شفيق، بدل ما اقول لهم انتوا عندكم حق واحنا اخطانا في حقكم واحنا قادرين ان احنا نتجاوز هذه المرحله وقادرين ان احنا نعالج اخطائنا ويجذب ال5 مليون ويحاول على الاقل يحترمهم بدل ما يستعديهم كل واحد ياخد واحد في ايده وهو رايح. هي دي الخطاب الخطير، ما هو ده اللي احنا بنقوله. انه قبل كده قال برضو ما عرض صوره مبارك قال انه في مزبله التاريخ. في ناس ما زالت بتقدر وتحترم، يعني ما ينفعش برضو. يعني في قبل كده قال انه سندهس ما اعرفش ايه باقدامنا. برضو سقطات لا يسقط فيها رئيس دولة. حد بيتكلم بخطاب رئيس دولة قتلناهم. ده قالها المستشار الخضيري. النقطة الثانية أن يجب أن يتوافق الإخوان على ما نتوافق عليه وليس ما يطرحه الإخوان. النهاردة أو في أي اجتماع أنا حضرته سواء في المجلس العسكري أو بره المجلس العسكري، الإخوان يريدون منا أن نتوافق على ما يطرحونه. وإن لم نتوافق أو نوافقهم على ما يطرحونه، طيب هنرجع لمؤسستنا وما بيرجعوش تاني. فيجب أن نحترم الآراء ونتوافق على ما يرضي الجميع وليس ما يرضي الأغلبية. لو كنت حضرتك شايف انه في اخطاء ومعترف بيها، تقول ايه لدكتور محمد مرسي؟ شيل نفسك ولو لثانيه، انت دلوقتي من حزب الحريه والعداله. انا مع استاذنا طبعا. تقول له ايه؟ لا، مع حضرتك انه فعلا الافضل والاحسن ان احنا نتجنب ان احنا نعرض باحد او ان احنا نخوض في احد. ده كلام رائع ولا يختلف عليه احد. وان كان احيانا بنحتاج ان احنا نعرف الناس بتاريخه، خاصة لو حاجة مجمع عليها وإن كان البعد عنها أفضل. ولكن طبيعي إن احنا نعرف الناس أن لهذا الحاكم ولهذه فعلا الطغمة الحاكمة لهذه الأسباب. النقطة اللي بعد كده إنه ضمانات لتداول السلطة أنا بقولها، ونحن نتعهد، وده كلام الإخوان وأنا لست متحدثا رسميا باسم الإخوان، ولكن بقول إنه نتعهد إن احنا لن ننفرد بالسلطة ولن نهيمن. وحضرتك ايام التحالف الديمقراطي اللي حضرتك شاركت فيه، انا كنت في اللجنه اللي بتعد هذا الكلام مره واثنين وعشرة، وتفاهمنا مع الناس الى اقصى الحدود. الحاجه الاخيره، الدكتور مرسي لا يقصد بعصابه شفيق ال5 مليون، يقصد العصابه اللي كانت موجوده ايام مبارك. اما ال5 مليون فهم لهم ما يشاءون وربما يزادون الى 10 مليون. التوضيحات يا باشمهندس حسين، التوضيحات مش بتاعت حضرتك، التوضيحات مطلوبه من دكتور محمد مرسي. بعد اذن حضرتك بس انا لازم اختم بس. هو مصير البلاغات المقدمه ضد الفريق احمد شفيق ايه لو تولى منصب رئيس الجمهوريه؟ ده سؤال مطروح. ده سؤال لمين؟ اللي موجه لمين؟ ده سؤال، لا هو بيوجهه بشكل عام. بلاغات جنائيه ولا بشكر حضراتكم. البلاغات المقدمه بعد الفاصل مشاهدينا الكرام نلتقي مع دكتور أيمن نور.